الشعب، الله الوطن الملك. سي محمد مهيدية، الرجل الذي أطلق مجموعة من الأوراش والدار البيضاء تسير بسرعة فائقة. باسم السيد الوالي يحضر معنا السيد رئيس الدائرة الحضرية. هنا يتجلى الدور الذي تقوم به السلطات المحلية والهيئات المنتخبة من أجل التنمية الرياضية. الله يودي كبير هذا الموقف. وتحية في هذه المناسبة لجميع اللاعبين وبدون استثناء ديال الطاس. نشكر جميع الاشخاص اللي ساهموا من قريب ومن بعيد بتكريم هذا الحفل الخاص بافتتاح ملعب الطاس، كما اشكر جميع المسؤولين الرياضيين والجمعويين بهذه الافعال الجمعويه اللي كيقوموا بها، واتمنى باش هاد المسؤولين هادو يشوفوا شوية في الحق الفريق ديال الام، الاتحاد البيضاوي، باش ينوضوا به الامل. شكرا.